عمرك قعدت قدام التلفزيون بالساعات، فتحت السوشيال ميديا، قلت 5 دقايق لقيتها خدت منك اليوم كله؟ قلت لنفسك انا كسلان، انا مش منضبط. خليني اقولك الحقيقة من غير تجميل، مشكلتك مش الكسل، مشكلتك انك بتهرب. اهلا بيك في بودكاست قوة العشرينات مع الكوتش اماني. النهاردة هنتكلم عن أكبر عدو بيضيع العشرينات: التسويف والهروب المقنع. التسويف مش إنك مش عايز تشتغل، التسويف إنك خايف تبدأ، خايف تفشل، خايف تتعب من غير نتيجة، خايف تكون مش قد الحلم، فبتعمل ايه؟ بتهرب. مرة في مسلسل، مرة في نوم زيادة، مرة في سوشيال ميديا، مرة في تيك توك. وعقلك بيضحك عليك ويقولك استريح شوية وبعدين نبدأ، بس الحل مفيش بعدين، يا إما دلوقتي أو ولا حاجة. ليه العشرينات أخطر مرحلة؟ العشرينات مش مرحلة راحة، العشرينات مرحلة تأسيس. كل ساعة بتضيعها دلوقتي هتدفع تمنها أضعاف بعد كده. الناس فاكرة إن العشرينات خروج وضحك وهزار وانبساط، بس الحقيقة إن العشرينات مرحلة بتبني فيه عقلك، بتبني فيه حياتك، بتبني فيه مستقبلك، بتبني فيه عاداتك، بتبني فيه صحتك. التسويف مش بيأخرك، التسويف بيغير مسار حياتك كلها. أخطر جملة بتتقال في العشرينات: لسه بدري. بدري على ايه؟ على حلمك، على هدفك، على حياتك، على مستقبلك، على نفسك. اللي بدأ بدري مش عشان هو عبقري، لكن قرر يتحرك وهو خايف. اسمعني كويس، ما تستناش الحافز، الحافز مش بيجي قبل الشغل، الحافز بيجي بعد أول خطوة. ابدأ وانت مش جاهز، ابدأ وانت خايف، ابدأ وانت متلخبط. انت مش محتاج قوة إرادة، انت محتاج تمسح الابليكيشن، تقفل الإشعارات، تغير المكان. البيئة أقوى من النية. ساعة واحدة كل يوم من غير موبايل، من غير سوشيال ميديا، ساعة واحدة مع حلمك ونفسك. ساعة واحدة يوميا بيساوي حياة مختلفة. واجه نفسك واسأل نفسك بصدق: أنا بهرب من إيه؟ مش عايز تسمع الإجابة؟ بس هي دي بداية التغيير. محدش هيجي ينقذك، محدش هيعيش مكانك. انت مش ضعيف، انت مش فاشل، انت بس محتاج تقف وتقول كفاية. كفاية أعذار، كفاية تأجيل، كفاية هروب. العشرينات مش مرحلة هتتكرر، العشرينات مش مرحلة هتتكرر ولا هتتعاد تاني. ابدأ من النهاردة، قرار واحد، خطوة واحدة. ولو الحلقة دي لمستك اعرف انك جاهز تتغير. كان معكم الكوتش اماني، ودي حلقة من بودكاست قوة العشرينات. اللي جاي اقوى لو قررت تتكمل. ما تنساش انك تشترك في قناتي للمزيد من الاستفادة في فيديوهاتي القادمة. إلى اللقاء مع الكوتش أماني في حلقة جديدة تساعدكم على تحقيق أحلامكم وتنظيم وقتكم.